السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ انا تدرون وحدي اصور، والتصوير هذا وحدي يشع القلب، يعني ايد تصور وايد كل ساعة افتر، يعني اروح بجهة. خلونا نسوي دجاجة مشوية بالفرن. انا دجاجة بعد ما غسلتها مي وخل، تمام، نقعتها وغسلتها، ذبيت عليها البتيتة وبصل، غسلتهن مقطعتهن. انا لقيت صوت ماكو بالفيديو، فدلهيس راح اسجله من غير كاتبته. رشة ملح رشينا عليها، يعني دجاجة بالفرن اقسم بالله شو اوصف لكم، يعني شو اوصف لكم. وبهارات دجاج، يعني انواع البهارات خليت عليها، ملح، بهارات دجاج، كمون، 7 بهارات، يعني انواع البهارات، كريل الجبل ذبيت عليها همين، زنجبيل. يعني هي طعم الدجاجة البهارات برا ما نقعتها بماي وملح، ماي وملح حسب رغبتكم، حسب رغبتكم، ماي وملح ببركة، يعني تردونها 15 دقيقة ساعة. أنا بالنسبة حسب وقتي، أنا قبل ساعتين نقعتها، طلعتها من الثلاجة غاستها، أنا بس نقعها مي وملح، ونقعتها بمي وملح، تمام. خليتها ساعتين، هم شوية ذبلت من البرودة ونشفتها وكميت فلفل أسود. يعني دجاجة أقسم بالله شو أوصف لكم، شو أوصف لكم والله، شو مرة قلت أقسم بالله عليه طعمها ولذتها. أنا هاي سولف بقى عشان أقشر ليمون ذبيت عليها ليمونتين عصرتهن، وإذا عندكم عصير الليمون ماكو إشكال. شوف جاي يشرح أني، بس الصوت ما بعرف، تفاجأت لقيت ما بي صوت، من غير صورت وما لقيت التصوير. قلبتها برا ما قلبتها، خليتها بصينية الفرن، والفرن حاميته، شغلت الفرن أني على درجة حرارة 200، حامية الفرن. ذبيت الدجاجة هي والتوابل، البصل والبتيتة المقطعة، أجنحة إذا تشوفون مثل ما مبين عندكم بالصورة بالفيديو. خليت حتى الماي اللي ذابته ما طعم البهارات خليته وياي. يعني عن جد أني هالفيديو صار لي يومين وهسه اشتهيته، أقسم بالله اشتهيت الدجاجة. دهن، الدهن عادي أني مفروض أرشه وياهن ينقع الدهن، بس نسيت الدهن. قمت ذبيت الدهن بعدين عليها، رشيته وغلفتها بورق زبدة، نقيتها بماي غسلته، عفسته على المولد بروحه، وبالفرن على درجة حرارة 200، تمام. تبقى ساعة ونص بالفرن. هنا هم هذا الفيديو، باذنجان مقطع، زلطة باذنجانية من بخار، الصورة مو واضحة، هم ما لقيته لكم الفيديو، لقيت واني اقلب بيه فصورته من جديد وطولت اشرح لكم عنه. بصل مقطع اجنحة، زلاطة باذنجانية تاكلون اصابعكم وراها، بصل مقطع، فلفل اخضر مقطع، زيتون راد تقطيع هو، فذبيت كمية صغيرة لانه ما حد عندي يقطع لي. شوفوا جاي اشرح انا على فكرة بالفيديو. حبة رمانة ذبيت، طماطم مقطعة، عصرة ليمون، زيت الزيتون ذبيت عليه شوية زيت الزيتون. هذا الباذنجان اللي اجنحة مقطع اللي قليناه، تمام، ذبيناه على الزلطة. هنا طلعنا بعد ساعة ونص، طلعنا الدجاجة من الفرن. على فكرة أحرتها بالفرن بس طلعتها، شوفوا ذا التصوير نص ونص. الزلاطة شوفوها ما شاء الله، برا ما كملت رشيت عليها نعناع، رقي كان غدانة، روبو. الدجاجة على فكرة رديتها ترى بالفرن، برا ما الدجاجة برا ما طلعت من الفرن رديتها، وألف عافية.